السلام عليكم اخوان، تحية طيبة. كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ وليدات طويرات، نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. واحد الموضوع على حساب طائر الحداد. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، حداد راه فيه تبارك الله راه شي ثلاثة ديال الماركات. كاين هاد الماركة هذا اللي على الله يسرها بتيطاي، تبارك الله، هو كما كتشوفوا الاخوان، هذا هو الحداد الصغير البتيطاي. حذاري حذاري، هذا راه كيزهق دغيا، يعني كتبان لي غير شي فجوه مع صغير هويا، كتبان لي يعني غير شي فجوه في القفزه هادي ما يعطلكش. هو هاد الصغير شتيه، هذا راه ما معروفش بحال الكبير بالنسبه للذكر والانثى. بالنسبه للذكر عاوتاني، راه كيكون اللون ديالو ناصحين، ديالها طويله، بالنسبه للعينين تا هما مدايرين وكبار، الراس ديالو كبير، هادشي باش كنميزو انايا. وانت كتكون راس عينها بحال مجبدين شويه، الراس ديالها كيكون بحال مسطح وصغير، هادشي اللي كاين. هذا راه تكير كما كتشوفوا، الدياله ديالو تبارك الله راه كبيره، اللون ديالو راه ساطح. وكاين هاد الحداد الكبير، هذا راه عارفينه، راه كلشي عارفو، فيه تغاريد جميله تبارك الله. بالنسبه للذكر ديالو راه كتكون هذيك السياله ديالو عريضه، الراس هو تبارك الله كبير، عوينات دايرين كما كتشوفو، هذا راه تكير، الدياله كبيره، اللوينات ديالو كيكونوا ساطحين، الرجلين كحلين، هادشي اللي كاين، يعني شوف اش كنميزهم ومن بين. سبحان الله، راه كاين هاد الحداد، هذا قليل، هذا كيوجد غير في الجبال، وفي هذا قليل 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 بزاف. شوف سبحان الله العظيم، راه كيشبه لهذاك الكبير، نفس المواصفات، غير هذا بتيطاي، هذا راه جدر، هذا جدر كبير، ماشي وليد ولا ها الولد ديال الحداد العادي، هذا هو الوليد، هذا راه جدر، شوف قداس سبحان الله العادي، وهذا راه فيه واحد تغاريد تبارك الله، اللهم بارك، غير هو راه قليل في السوق، وقليل حتى الصيادة ما كيجيبوش بزاف، ها هو هاد الصغير سبحان الله العادي، نقربو لكم مزيان، هو هاد، شوف سبحان الله العادي. هذا راه جدر كبير، السيالة، هذا راه حداد، يعني كاينين ثلاثة ديال الأنواع في الحداد، هاد القرونطاي، والبتيطاي، وهذا، نقربو لكم الإخوان باش تشوفو مزيان، هاهو، شتي سبحان الله العظيم، وفيه تغاريد جميلة صراحة. راه هو راه قليل، فهمت هادشي اللي كاين. نتمنوا هاد الفيديو هادي ينال الاعجاب ديالكم، وتكونوا استفدتوا بعدا بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. وتحيه طيبه.